رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ما شاء الله. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى ما شاء الله. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول أرسل رسوله بالهدى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول ما شاء الله. جميل. ما شاء الله. محمد رسول الله
محمد رسول الله وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعده
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما ما شاء الله. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. صدق الله